دهب يا حسان، دهب متداري تحت رجل الجاموسه اللي ما بتشخوش. كنز كبير قوي، وانا ملاحظ من زمان ان المكان ده مبروك الحلم. لما اقف هنا بتحصلي رعشه. تصدقوا يا اولاد ان ارض جابر طلع تحتها كنز. دي تحتها كنز كبير قوي. لا يا عم ابيع الكنز ده كله بالتمن دي. بقى انا يتنصب عليا يا اولاد. اديني حفرت الارض ومفيش لا كنز ولا يحزنون. ده جزاء الطماع. مش تاخه؟ مش عارف الطماع انه هيلاقي 100 نصاب يضحك عليه. بلاش نصدق كلام النصابين ونعمل اشاعه وتكبر ونصدوها كوحالج. بلاش نصدى الاشاعات.